السلام عليكم دكتورة، كي دايرة؟ الحمد لله. كلشي مزيان؟ الله يبارك انا فيك. اختي راه عندي غير واحد الشهادة، بغيت نقول لك بعدا الله يرحم الوالدين اول حاجة، بعدا كثار من الفلوس. اييه. بغيت نقول لك اختي شكرا بزاف على هذيك النصيحة اللي عطيتينا ديال الشخير. هذه ديال اييه. الشخير دقة ببطلة، ما بقاش كيتقلب ولا كينعس على جهة شكرا على واحدة صافي، ما الشهادة بقاش ديالك. كيشكر. الله وبغيت نقول يخليك. لك بالنسبة حتى لهذيك الدواء اللي عطيتينا ديال السكرية، راه الحمد لله درتو مع الوالده، والله يسهل عليك وتبارك الله عليك. امين. دكتوره والله يسهل عليك وتبارك الله عليك، والله شكرا، يرحم الله لك يحفظك على الوالدين. هذه الشهادة ديالك. الدنيا شكرا هانيه شكرا اختي، شكرا. الدنيا هانيه، وانا راه من من طرف القلب انجوي. والله. انا راه من ربي طرف يخليك. انجوي. ربي يخليك، بارك الله فيك. حيت كنتي طلعتي وقلتي الشهاده ديال يو لايف، قلتي الشهاده ديالها بان هي ما كتقدرش اه تطلع، لا لان ما الزوج كطلعش، لا. ديالها. لا لا دابا اختي، انت لا ما. جربتيها، دابا انت جربتيها. وهادشي راه ماشي جربت، راه غادي نعطيها للجيران. غنعطيها للجيران وعرفتي اختي. شحال، وعرفتي راه شحال لقينا في الكريتيك ديال على هاد على واش على التفاح، التفاح راه غلا، راه العظمه مسمومه، راه هادي بزاف ديال الهضره بزاف. راه غلا اختي، غلا. انا راه مشيت داك النهار عند الخضار قال لي واش متبع دكتوره. والله الا زوينه هادي. وشوفي شي تفاح والله العظيم الا ولا غالي بسببك، ولكن هانيه. بنادم كياكل وكيلوح العصف، ما عارفينش الفائده. والمشكله دابا الا كليتي التفاحه وما لقيتيش فيها العظم، ويلي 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 ويلي. مشكله، راه هذاك هو الكارونتي، هو هذاك. حيت راه كاين شي تفاحات ما كيكونش فيها العظم، كيكون لا خاوي. والو، والو. ولا لقيتي لنا شي حاجه في الدلاح دكتوره، الله يحفظك، انا من جديده، لا لقيتي شي حاجه في الدلاح والله الا كاينه، والله الا كاين علاج ديال العظومه ديال الدلاح، والله الا ديال كاين. الدلاح. الله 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 الله، كنت مآمن غنلقى شي حاجه في الدلاح والله والله العظيم. حتى كاينه، والله حتى ياك. كاينه. دابا ندير فيديو عليها.